اثنان يقول في صف واحد، حتى قال ابن القيم في صف واحد في صلاة واحدة ما بين صلاتيهما كما بين السماء والأرض، والله هو في صف واحد كذا ما بين صلاتين كما بين الصلاة والأرض. أما هذا فقد سافرت روحه إلى الملأ الأعلى وأصبح يناجي ربه ومولاه ويتحبب إلى إلهه شوقا وعبادة وإخباتا. وأما الثاني فقام جسما وقلبه في سوق الخضار وفي حراج بن قاسم يبيع حمام وبيع عراضي ومخطط في البدراني وفي حي النخبة، ويقول ما أدري الفندق ورا الحرم ولا بيزيلونه ولا ما زالوه ومتى الإزالة. صدق يسوونه كذا في الصلاة، وإذا صلي كم المتر ويضربها ويكسرها، وهل أحسن أبني في مكة ولا هنا؟ السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. هذه صلاة. شيخ ابن عثيمين يقول بعضهم يقرأ الفاتحة ويهوجس، والله صحيح والله أن يقرأ الفاتحة يقول قسمت الصلاة بيني وبين عبدي قسمين، الله إذا قمت أنت يناجيك الله تناجيه، سبحان الله أنت خاطب الله سبحانه يسمعك سبحانه. بعضهم يقرأ يصلي وهو يشتري يبيع دقيق ويشتري في السوق وفي التاكسي وسارع ويطل العمارة، قال وصلنا الدور الثاني وبنأجرها شقة 18 شقة في 12,000 احذف صفرين منها زد عليها. السلام عليكم ورحمة الله. هذه الصلاة هي كذا صلاة قلب الناس هذه. فيقول قال فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.